بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. سلام الله عليكم أخواتي، كي راكم؟ إن شاء الله يا ربي تكونوا لاباس وتكونوا بخير وتكونوا هانيين ومتهنين يا ربي امين. مرحبا بكم في فيديو جديد لنهار اليوم. اليوم راح نشارك معكم البنات حساء الخضر تاع البسباس، يجي بزاف بنين، ورايحه نشارك معكم كذلك كبده مشرمله تجي تهبل في البنه تاعها. ما تنسوش البنات صلوا وسلموا على الحبيب المصطفى عليه افضل الصلاة والسلام، واللي ماهيش مشتركة ديرنا اشتراك، تفعل الجرس هكا باش يلحقها كامل جديد تاع القناة، وديري لنا j'aime la vidéo طبعا اذا عجبتك، وخلينا رايك في les commentaires. نبداو بسم الله على بركة الله في la soupe نتاعنا. اول حاجة البنات في القدرة نتاعي كنت حطيت شوية تاع زيت، شوية تاع مارغرين، حطيت معاهم ربع حبه تاع بصل. بالنسبة للخضره اللي كنت استعملتها، استعملت زوج حبات تاع زروديه، حبه كبيرة تاع البطاطا وحبه كبيرة تاع البسباس، وزوج حبات صغار تاع الكابويه الخضراء البنات. هيا وحطيت معاهم شوية تاع الكرافس. بالنسبة للتوابل رايحين نستعملوا البنات وحده جامبو، ونستعملوا معاها كذلك فلفل اسود، رشه خفيفة تاع فلفل اسود، وشوية تاع الكركم. هذا ما كان شيرات. خليهم يتقلاو ومن بعد كينا نمرق عليهم بالماء حامي ونخلي الخضرة تاعي طيب. لهنايا بعد ما كانت طابت الخضرة لهنايا غادي نقلع هذاك الكرافس، ما غاديش نرحيه معاهم كيما راكم تشوفوا. ومن بعد كينا نحط لها شي حبه تاع فرماج. شوفوا la soupe كل ما كثرتي لها الفرماج كل ما راح تجيك بنينه. انا لهنا كان عندي هذاك الفرماج جاي بنين وشغلو قاطع جاي شباب، ثم درت زوج حبات كيما راكم تشوفوا، ورحيت الخضرة نتاعي هذيك بال bras mixeur، و la soupe نتاعي كانت واجدة. الا هنايا الغاليات نتاعي غادي نفوتوا مباشرة للكبده مشرمله. غادي لهنايا ندير شوية تاع الزيت في الطاجين تاعي، سواء ديروا في الطاجين هكا تاع فخار ولا تاع يعني ديروا في المقله ولا كيما بغيتو الشيرات. المهم لهنايا حطيت شوية تاع زيت قلت لكم، وحطيت معاه الكبده. الكبده انا لهنا شوية كانت شوية جامدة حاكمه روحها، parce que كنت شريتها نهار من قبل ودرتها في congélateur. هي لهنايا بعد ما كانت تقلات لي وكامل غادي نجي ندير لها لهنايا التوابل. درت لها شوية تاع الملح، شوية تاع فلفل الكحل، شوية تاع الكركم، وشوية تاع الكمون البنات. شوفوا الكبده تجي بنينه بالكمون والثوم، هذا دواها. درت لهنا شوية تاع الكمون، شوية فلفل اسود كما قلت لكم، شوية تاع الكركم، وغادي نحط معاها لهنايا الثوم. بالنسبة للثوم البنات انا درت حوالي 3 فصوصه تاع الثوم كما راكم تشوفوا، وتجي تهبل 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 يا البنات. سواء ديروها ب la sauce ولا des fois انا كنت نديرها كيما هكا، نزيد عليها القزبر ونزيد لها عصره تاع ليم من الفوقه، ايا وناكلوها غير كيما هكا بلا la sauce، يعني بلا صلصه طماطم، فهمتوا؟ mais اليوم غادي نشاركها معكم ب la sauce. كل مرة نشارك معكم وصفات، فقط نحتاج منكم الدعم، واللي ماهيش مشتركة تشترك معنا. ايا لهنا بعد ما خليت هذيك الكبده تاعي تقلات شوية مع داك الثوم، والثوم طلق البنه نتاعو في الكبده، قلعتها لهنايا درتها في طبسي، وزدت لهنا غير واحد شوية تاع الزيت كيما راكم تشوفوا، وغادي ندير فيها شوية تاع طماطم مصبره هكا باش نوجدوا la sauce نتاعنا. كيما راكم تشوفوا غادي نقلي هاد الطماطم. شوفوا الطماطم تاع القوطي الشيرة تبغي تتقلى، كي تقلوها تطلق واحد الحلاوة واحد البنه ما شاء الله ما شاء الله. و même كي تقلوها الشيرات شغل هذيك الحموضة نتاعها ما تجيش باينة بزاف. انا لهنا بالنسبة للطماطم نستعمل جامبو، تجي حلوة ما تجيش حامضه وتجي شابه شابه، ديري غير شوية تولي المرقه نتاعك شنقول لك حمراء ما شاء الله. هيا لهنايا حطيت لها شوية تاع الماء كيما راكم تشوفوا، وخليت la sauce تاعي طيب. لهنا بعد ما طابت لي غادي نعاود نجيب الكبده ونعاود نحطها في هذيك la sauce كيما راكم تشوفوا معايا. voilà انا صراحة البنات ما نبغيش الكبده مشرمله في la sauce تكون مايهه، لا البنات نبغيها تكون ثقيلة ثقيلة ثقيلة، فهمتوا؟ هيا لهنايا خليتها تجمرت شوية في هذيك la sauce، وشوفوا لي الجمال، شوفوا لي الاناقة ما شاء الله ما شاء الله، شهيتكم في الجنة عميراتي. تجي بزاف بنينه، كنت رافقتها مع البطاطا. وهاي ليك la soupe نتاعنا كيفاش جات دايرة. سمحوا لي برك على الاضاءة شوية ناقصه، mais الله غالب، اعذروني. ان شاء الله الايام القادمة نحسنوا في الاضاءة نتاعنا الا كتب ربي. ما تنسوش الغاليات نتاعي اللي اول مرة تشوف قناتي نقول لك اشتركي، فعلي الجرس، وبارطاجونا la vidéo هكا باش تزيد تكبر la chaîne تاعنا. نقول لكم نحبكم ونموت عليكم، الى فيديو قادم ان شاء الله. سلام.